حسبالك ابكي بغيبتك ودموع تنزل عافية، لعم انت كلش مشتبه جابيش اشوفن بيك الضر. بيش اشوفن بيك الضر، لو عيني تصبح طايفة بهالدنيا بهالدنيا صح كل شي يكون، بس ماكو صحة وعافية عافية. شقد حاولت ردت افتهم شنو اللي يدور ببالك، ما يانا طايح لك جنت بس انت مدري شمالك، باحساس كل ناس ادخليت بس ما دخلت بإحساسك. صح انت كلش حلو بس كان يابس راسك، قلت لك سنيني طشرايا، قلت لك سنين الطشرها، لمهن لمهن وغيظك واخرى، والنوب عانت ورحت طشرت حتى العشرة. قلت لك سنين الطشران الطشران، لمهن لمهن وغيظك واخرويا، والنوب عاندت ورحت طشرت حتى العشرة. ولك يا قعدتك تحرم علي، يا قعدتك تحرم علي، حرمت علي، يا قعدتك حرمت علي، مثل ما حرموا ما حرموا مثل ما حرموا مثل ما حرموا عالما يصلي الجنة جنة. ولك هاي ذاني هاي ذاني موتني غرامك، اوف موتني غرامك هذاني، وصيحا ها صلاتي ها صلاتي. هاي اذا انا اقول التوبة ما احب، اقول التوبة ما احب. هاي اذا انا هددني ويريد حبك علي. الله، يا سلام. استمعنا لهذا الغناء الجميل والأنين هذا الجنوبي، وكان بكاء حقيقة. أنا ما أريد أتبنى رأي، بس يعني هكذا راح أطرحها. أنت من يا مدرسة؟ يعني هسه اللون اللي تغني به، يعني إحنا هواي نسمع الغناء الريفي، الشكل خاص بتنويعات وبتفاصيل. أنا مو متخصص بالموسيقى، يعني ما أقدر أحكم. أنت من يا مدرسة؟ يعني بالتالي منو متأثر به من المطربين الكبار الريفيين؟ انا متاثر فنان مدلل عامر. احبه جدا. تسمع مدلل عامر؟ يا بشي يسوي بي. بس هم أنا سامعه، هم يعني أنت ما جاي تقلده. لا، انا ما اقلده، لا، بس احبه. يعني أنت سالتني بتاثر يعني. وبعد بما تأثرت بالرواد، الأسماء المهمة؟ داخل حسن اكيد، هاي ما تقبل غلط. عباد العماري بعد، هذا مدرسه. زين، انت هسه اللون اللي جاي تغني به هو خلطه من كل هاي الاسماء. شلون الخبطه مال مال البناء ها، بس مال الغناء هاي. حبيب قلبي الصوت. خلينا نسمع عمار. تهديم تهديم بويا تهديم يا دهر. هذول ربعك اللي جاي يغنوا اللي تحبهم. بس ربع العراق كلها. ربع العراق كلها، ها؟ بالمناسبة للطرفة، ذكرنا عمار بالفاصل، في يوم من الأيام احنا أصوات اللي تغني الريف، يعني المعاصرين حاضرين بالبرنامج، يعني يونس العبودي حاضر بقوة، فرج وهاب، رعد الناصري، الأسماء حاضرة، صباح العماري. فد يوم احنا مخلين الموال جاي نسمع، فاتصل واحد عمار، من يجي اتصال يقطع ينصي. إيه، لا، يقطع يعني خلاص بعد انت يلغيك. ليش؟ ليش يجي؟ فخلاص يفيد عليك ويطلع المتصل. قال له انا خابرت اتعارك، قال له لو ابوي خابر اذا يطلع صباح لا تقطعونه، خلوني اسمعه نهايه الموال مالته. نحمد الله ونشكره. الحمد لله. هذا تشعر به انتم اللي تغنون الريفي وكانما تداوون جراح الناس، يعني وانت بالجلسات تحس ايش قد جاي تاثر بيهم. اي يحس. اي يسولف لي هاي الجلسات السمر اللي يوميا يعيشونها اهل العراق، يحبون هذا الكيف. واحد خابرني في يوم من الايام. قال لي صباح العماري، قلت لي، قال عليك العباس، قلت له يا اخوي والله العباس انا مطلوب مثلا لك يعني تعال. قال لا بس قال لي انت، قلت له اي والله انا. قال اكو اغنيه عندك، هو يحب خلف لازم. فانا مغني هناك بيج. قال لي انا بس مسوي شيء يعني، قال لي من صحت صهلت، قلت له شنو؟ قال من صهلت صحت حي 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 والقران، وفكيت عيونك لقيت وادم يمك لو محاول الناس بالشر. قلت له ليش هيك؟ قلت له شنو صهلت يعني؟ قال يا اخي انت بس لا تاخذ، احنا هاي طريقتي هيك. ورا فتره انا ببغداد اجى قعدت يمه. قال عرفتني؟ قلت له لا والله مو صغران بك. قال يلا صلي ثلاث مرات. يعني غني لي. غني لي. الناس بصراحة يحبون الغناء الريفي، وحتى اللي ما متعمق به أنا اكتشفته من خلال برنامجنا بصراحة، لأن برنامجنا يعني فرصة له علاقة بالشعر الشعبي العراقي بقوة، احنا نشتغل على الأدب الشعبي، فمن يطلع الغناء الريفي حتى جاي أشوف ناس هم ما مهتمين بالغناء الريفي، يعني مو رواد مو بالتلقي للغناء الريفي، بس تلقاهم يندمج ويا هذا الصوت العذب، لأن هو وكأنما الأغنية العراقية هي بكاء، فكيف إذا تكون موال؟ الأطوار، ايش قد مهم إنه الفنان الريفي يعرف كل الأطوار حتى يتواصل؟ هاي يعني بالمهمة بعد الفنان لازم. والله لازم يتعلم المقامات العراقية. كل لازم يصقلها بصورة صحيحة. هاي من البدايات لازم يصير. طبعا أكيد من البداية. هسه احنا وكأنما قدام صباح العماري اللي بدأ يرجع للساحة بقوة، مخطط لمشروع مثلا قريب، أغنية جديدة قد تقودك للعربية، لأن العراق الآن أنت الحمد لله عندك جمهورك الواسع بالعراق. إن شاء الله. خلونا احنا قريبين من ختام البرنامج، خلينا نسمعك. ما ودنا نودعك، الوقت جاي يمر بسهولة وبسرعة، وأكيد الجمهور البصرة، جمهور برنامج البنفسج الآن مستمتعين. وجاي يسمعون لهذا الصوت العذب. خلونا نختم باغنية من اختياركم. ما وجعني فراق أهلي، ما وجعني فراق أهلي مثل ما فراقك أوجعني. تلك الليلة عندما أتيت إلى ديارك، تلك الليلة عندما أتيت إلى ديارك لا حاجة لي، بس الليل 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 آية الليل الليل ضايقني، الليل ضايقني وبقيت ارجف عليك، وانت تدري الليل ابد ما ينحمل. هشرت كل شي بغيابك من مشيت، كان ما سويتها وعاشرت خيل. أوفا.